جلست على الكرسي ووضعت 100 مليار دولار على الطاولة، وقالت: بهذه الأموال سأنقذ شعبي من خطر الشتاء. وعد قطعته على نفسها لم يستمر سوى 45 يوما قبل أن تعلن اعتزالها. قرار جاء بالتزامن مع اجتماع لقادة الاتحاد الأوروبي في بروكسل لدراسة خطة لمواجهة ارتفاع أسعار الطاقة. حاولوا تنفيذ خطة موحدة لكنهم لم ينجحوا، وعلى ما يبدو أن كل دولة ستواجه الأزمة منفردة، أزمة ستولد ضغطا كبيرا على جميع القطاعات. لذا على من يريد أن يدير الأزمة أن يواجه الجحيم. هذا ما حدث مع رئيسة الوزراء البريطانية المستقيلة ليز تراس، التي قالت أن الأزمة ستستمر لسنوات، لكنها لم تتمكن من تحمل الضغط الهائل المترافق مع الأزمات التي تضرب المملكة المتحدة. ف60% من الشركات والمصانع البريطانية يتوقع أن تغلق في الأيام القادمة، والشعب سيكون على استعداد لمواجهة 3 ساعات من انقطاع الكهرباء هذا الشتاء. ومنزل من أصل 3 منازل في بريطانيا سيعاني من فقر الوقود. فما هي مصادر الطاقة البريطانية؟ وكيف ستواجه البلاد برودة الشتاء؟ لكن قبل أن نبدأ وكالعادة ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. مصادر الطاقة البريطانية. تستخدم حاليا المملكة طاقة أقل بكثير مما كانت تستخدمه في السابق، حيث شهدت البلاد انخفاضا بنسبة 17% في كمية الطاقة المستخدمة بين عامي 1998 و2015، ويرجع ذلك جزئيا إلى حقيقة أن التكنولوجيا أتاحت استخدام ممارسات أكثر كفاءة في استخدام الطاقة، بالإضافة إلى تراجع التصنيع في الدولة وإلى مبادرات كفاءة الطاقة المدعومة من الحكومة. يأتي 41% من هذه الطاقة من الغاز، بالإضافة إلى المصادر المتجددة مثل طاقة الرياح التي تنتج 30%، بينما تبلغ النسبة المئوية للفحم 13%، وأما الطاقة النووية 11%. فقد اعتاد البريطانيون على الفحم كوسيلة رئيسية لإنتاج الطاقة، وذلك لرخص أسعاره وتوافره، لكنه في ذات الوقت يسبب ضررا كبيرا للبيئة. أما الطاقة النووية لها تأثير ضئيل على البيئة، ويعتبر اليورانيوم هو مصدر هذه الطاقة. تأتي معظم واردات المملكة المتحدة من الغاز من النرويج وروسيا، وتهدف الحكومة البريطانية للانتقال إلى نظام كهرباء خال من الكربون بنسبة 100% في عام 2035، وذلك من خلال الاعتماد على الطاقة المتجددة المتمثلة بالرياح والطاقة الشمسية والطاقة الكهرومائية والطاقة الحيوية. فقر الوقود. فقر الوقود مصطلح بات شائعا في المملكة المتحدة. يطلق هذا المصطلح على العائلات غير القادرة على تحمل تكاليف تدفئة المنزل بمستوى آمن ومريح، حيث تنفق العائلات البريطانية 10% من صافي دخل الأسرة على الوقود. في أكتوبر 2021 كان هناك ما يقارب من 4 ملايين أسرة في المملكة المتحدة تعاني من فقر الوقود، لكن الزيادة في أسعار المحروقات دفع 2,700,000 أسرة بريطانية أخرى إلى مستوى الفقر، ليصل العدد الإجمالي إلى 6,700,000، ويتوقع أن يزيد العدد في الأشهر القادمة ليصل إلى 8,200,000 أسرة، أي أن واحدا من كل 3 منازل في بريطانيا سيعاني في الشتاء القادم. ويتوقع أن تصل فواتير الطاقة إلى 3,549 جنيها استرلينيا. وللحد من هذه الأزمة أطلقت الحكومة خطة تقضي بتخفيض الفواتير إلى حد 2,500 جنيها سنويا. من المتوقع أن تفقد الأسرة البريطانية المتوسطة 8.3% من إجمالي قدرتها الشرائية في عام 2022، وذلك نتيجة اضطرارها لدفع فواتير طاقة أعلى، لأن الغالبية العظمى من المنازل في المملكة المتحدة، أي ما نسبته 85%، تستخدم الغاز لتوفير الحرارة.
كما اعتمدت المملكة المتحدة أيضا على الغاز لإنتاج المزيد من الكهرباء خلال السنوات القليلة الماضية، وأجبرت هذه الأزمة الحكومة البريطانية العودة إلى بحر الشمال بعد أن توقفت عمليات التنقيب هناك لفترة طويلة من أجل حماية البيئة، خطوة لاقت الكثير من الانتقاد من حماة البيئة والعلماء بسبب تراجع بريطانيا عن التزاماتها فيما يتعلق بمكافحة تغير المناخ. ومن المتوقع أن تصدر الحكومة ما يصل إلى 100 ترخيص، وستكون الأولوية ل4 مناطق قبالة الساحل الشرقي لإنجلترا. كما تسعى بريطانيا إلى تنويع شراكاتها مع دول العالم لتأمين مستلزماتها من الطاقة، فقد لجأت مؤخرا إلى المغرب وتنوي إقامة واحد من المشاريع العملاقة معه من خلال ربط تصدير الطاقة من المغرب إلى المملكة المتحدة بطاقة نظيفة عبر كابلات بحرية هي الأطول في العالم. برأيك، هل تنجح المملكة المتحدة في خطتها لتخفيف تداعيات أزمة الطاقة؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.